السلام عليكم طلابنا. ان شاء الله اليوم راح نكمل وياكم الشابتر الثامن السيلابل. بالمحاضرة السابقة احنا اخذنا السيلابل، يعني شلون تكون طبيعة السيلابل، واخذنا انه الانظمة اللي ينحدر بيها، واحنا حكينا انه السيلابل بشكل عام ينقسم الى onset peak كودا. اتفقنا على ان الانست والكودا هي شنو؟ هي consonants، بينما البيك او الى تسمية ثانية نيوكليس او سنتر، كلهن تسميات اللي تحتوي على صوت فاول. اليوم ان شاء الله راح نكمل وياكم هذا اليونت. احنا بالمحاضرة السابقة حكينا قلنا انه من ناحية الفونتيكلي يقسم لياهم الى 4 اشكال. اوكي، المينيمم والكودا والانست، او تكون فول سيلابل او تكون ماكسيمال سيلابل، يعني تكون 3 موجودات. هذا الشيء من ناحية الفونتيكلي. من ناحية الفونتيكلي قلنا ان الانست راح يجي يقسمها، واخذنا بالمحاضرة السابقة قسمنا الانيشال، زين، وبعدها شنو اللي يسبقها بري انيشال، واللي يجي بعد الانيشال هو البوست انيشال. زين، هاي من ناحية الفونتيكلي. اليوم ان شاء الله راح نكمل الكودا. ابو الفونتيكلي شلون راح يقسم لي الكودا؟ انا الانست عرفتها، الانست اعرفها انه قسمها الى يعني الى initial pre initial وعندنا شنو post initial. هذا الشيء حكيناه بالمحاضرة السابقة. زين، اليوم ان شاء الله راح نشرح الكودا، شلون راح يقسم لي الكودا. قبل لا ناخذ تقسيم الكودا خلينا نتفق على شيء. خلينا ناخذ هاي الزيرو كودا. احنا اخذنا بالمحاضرة السابقة زيرو اونست، وقلنا اذا شنو معنى كلمة زيرو. معنى زيرو يعني بدون، without، بدون onset، بدون كودا. يعني هسه هاي زيرو كودا، انا اريد المثال يكون بدون كودا. يا مثال يعني يعني من شنو متكون بس من onset و peak. احنا اخذنا بالبداية اللي تتكون من onset و peak، مثلا اقول له more، اقول له key. اوكي، هذا من الامثلة اللي تكون شنو بدون كودا. اوكي، زين، هذا الشيء يعني خلنا نخلص من عده. هسه نجي تقسيمات الكودا. الكودا ابو الفونتيكلي شلون راح يقسم الكودا؟ احنا الانست عرفنا انه initial pre initial post initial. زين، الكودا شنو تقسيماتها؟ تقسيماتها اول شيء انتبهوا عليه pre final، final، post final، ممكن 1 post final 1، اللي يجي بعده هو 2 و 3. اوكي، زين، عندنا البري فاينل يقول انه اي صوت، لا، يقول انه هذن الاصوات، بس هذن الاصوات اللي تجيني بالبري فاينل. الفاينل لا، انا عندي بس هذن الاصوات بالاضافه الى صوت الس. البري فاينل ضيفوا له صوت الس. الفاينل عندنا الاربع اصوات. زين، البوست فاينل هذني، وقلنا انه البوست فاينل شنو يجي بعد ذن الاربع اصوات؟ نسميه بوست فاينل 1 2 3. ناخذ مثال، مثلا عندي كلمة helped. اجي بالمناسبة هذا شنو؟ هذا رسم صوتي للكلمة، هذا الرسم الصوتي مالتها. انتبه عليه. عندي ساوند هي، هو شنو؟ هو onset، بس onset وانتهت. الاي هي شنو؟ هي peak. اللي بعدها شنو اجاني؟ اللي. انتبه على الكلمة اللي هي اللي والبي والتي، هي كلها كودا. اوكي، خلنا نتفق انه كلها، بس الكودا الى تقسيمات. اللي شنو تسميته بري فاينل. البي يعني التسمية مالته
اللي هي تكون فاينل، بينما الايدي تلفظ ت تكون بوست فاينل اللي هي هاوية هنا. اوكي، مثلا ناخذ مثال ثاني. عندنا بانكس. هسه اذا اجي، هذا بالمناسبة هذا رسم صوتي، هذا يعني اول سطر هو الرسم الصوتي للكلمة. اوكي، يعني اكو طلاب سألوني قالوا لي الكلمة وين الرسم، هو هذا الرسم الصوتي مالتها. اوكي، ل والب والت، يعني صار على شكل تقسيمات، يعني هو مفصلها. اوكي، عندنا هاي الكلمة، اجي الب هي انست وانتهت. ساوند هو شنو؟ هو بيك. الن هي تكون ان، بانكس. الان هذا النيزل ساوند. اوكي، فعد الان هو شنو؟ هو شو نسميه بري فاينل. وعدي بعدها الكي اللي اجتني بهاي الكلمة ك، هي شو نسميه فاينل. والسي نسميه بوست فاينل. اوكي، هذا بالنسبة يعني كل ما يخص الجدول الاول. بالمناسبة الامثلة يعني لازم تحفظوهن كلهن زين، لان بالامتحان يعني هو من يريد يجيب لك، هي يعني من الكاتبهن ابو الكتاب لو من التمارين. اوكي زين، نجي للجدول الثاني. انه احنا اتفقنا انه الكودة تقسم الى بري فاينل، فاينل، بوست فاينل 1. قلنا اللي يجي بعده هو بوست فاينل 2. بس يا اصوات راح تقل، اذا تلاحظون ان الاصوات راح تقل. زين، اللي بري فاينل يقول ما عندي، يقول اذا يجي البوست فاينل يعني بالكلمة، البري فاينل ما يجيني. زين، يعني يسهل لي. زين، عندي بعد شنو؟ عندي الفاينل، اللي هن الفاينل هن كم صوت؟ هن 3 أو 4 أصوات. هن 4 أصوات، راح يختار لي بس 3. راح يختار بس، يعني راح يقل منهن 1. زين، البوست فاينل اللي هن أيضا هنا عندي 4، راح يقلن. بوست فاينل 1 راح يقلن، يصيرن صوتين اللي هن الث والس. البوست فاينل 2، بوست فاينل 2 هو الس والت. اوكي، س والت. اوكي، س والت. مثلا ناخذ مثال، مثلا ناخذ next. هاي الكلمة انتبهوا عليها، عندي الن هو شنو؟ هو onset وانتهت. اجي اللي بعدها شنو راح يكون؟ راح يكون بيك. اللي بعدها الاكس، دائما ياخذوها قاعدة بالترانسكريبشن من اساسات الرسم الصوتي، انه هذا الساوند الاكس دائما يعطينا صوتين، دائما ذني يعني يعطينا صوتين اللي هن الكي والس بالترانسكريبشن. اللي يعطيني اياه هو الكي، يعطيني الكي ويعطيني الس. اوكي، فنجي اول صوت اللي هو الكي شنو نسميه فاينل، وعد الس نسميه بوست فاينل 1. واللي بعد البوست فاينل 1 ايش يجيني؟ عندي الت اللي يكون بوست فاينل 2. اوكي، هذا تلاحظون انه جاي يصير سيت، هذا كله ترانسكريبشن مال الكلمة. اوكي، يعني ركزوا عليه. كذلك الامثلة البقية لازم يعني تفتهموها بعدين تحفظوها، لان تجي عليها بالامتحان. زين، عندي بعد شنو؟ عندي هذا الجدول انه يقول البري فاينل اذا يجي يعني احنا من الساعة قلنا انه البري فاينل ما يجي، مرات لا يجي. اوكي، مرات يجي. زين، الاصوات شنو؟ اللي هي والما. اوكي، والفاينل
اللي هن راح يقلن، هن كانن 3 اصوات، دا تلاحظون انه شنو انه هن 3 اصوات راح يقلن يصيرن صوتيا. اذا تلاحظون انه هن كم صوت؟ 3. هن كانن 4 راح يقلن يصيرن شنو؟ يصيرن 3، بعدين راح يقلن يصيرن صوتيا. اوكي زين، هذا جدول ايضا حفظ. عندنا بعد شنو؟ عندي pause final 1 اللي هو الث والت والس and ذا. اوكي، وايضا عندي مثال. اوكي، ذن الامثله حفظ طبعا. زين، هسه اذا نلاحظ انا هسه بالامتحان اجتني هيك كلمه، اجي افصلها للكلمه. عندي شنو؟ عندي الت والدبليو هي شنو؟ هي onset. اوكي، احنا اخذنا الت شنو نسميه؟ اوكي، والدبليو شنو نسميه؟ الدبليو اللي هو الو اللي شنو نسميه؟ نسميه قلنا pause final. اوكي، كلهن تحت يا مسمى، تحت مسمى الانست. ادي الاي هي شنو؟ هي فاول. ادي اللا تبع على هذا الشيء. ادي شنو؟ ادي اللا شنو نسميه؟ بري فاينل. اوكي، ادي الفا نسميه فاينل. التي اتش تلفظ ث. اوكي، هذا بوست فاينل 1 لان هو احد اصوات الث. بوست فاينل 2 ادي الس وهو احد اصوات. زين، هنا أنا ممكن احنا ايش قلنا انه الكودة تنقسم الى بري فاينل، فاينل، بوست فاينل 1. قلنا ممكن 1 اللي يجي بعده 2 ويجي بعده 3، وهنا راح يقفل بعد ماكو، هنا راح يقفل. زين، ادي البري فاينل ما يجينا اصوات. الفاينل ادي الك، بوست فاينل الس، بوست فاينل 2 الث والت، ادي البوست فاينل 3 هي الس بس. نجي ناخذ مثال. ادي هذا المثال، اني يعني بالبداية ادي متعلم اساسيات، متعلم شغلات، اجي اطبقهن. ادي الت هي شنو؟ هي onset وانتهت. الاي هي شنو؟ هي الفاول، هي البيك. الاكس شو اتفقنا؟ انه الاكس دائما يعطينا صوتين اللي هو الكي والس. الكي والس. زين، كي والس. الكي شنو نسميه؟ نسميه فاينل. اوكي، نسميه فاينل. اجتني بهاي الكلمة شنو؟ كي، اول صوت كي، بعد الس هذا بوز فاينل 1، والت اللي هي بالكلمة ت بوز فاينل 1 2 3، الاخر شيء تنتهي بالاس. هذا تقسيم الكلمة. كلهن يعني ذن الفاينل والبوز كلهن تحت يا مسمى، تحت مسمى الكودة. اوكي، يعني ايش راح يصير عندنا؟ القاعدة راح تصير ان الأونست تنقسم الى شنو؟ الى خل اسوي لكم تأشيرة لما تكون واضح. ان الأونست تنقسم الى pre initial post initial. بعد راح يجيني الفاول. الكودة ممكن تنقسم الى pre final post final 1 2 3. هذا التقسيم مالت الكلمة. زين، هذا شنو؟ هذا كل ما يخص يعني الكودة من ناحية الفونيتيكلي. syllabic consonants ان شاء الله راح نشرحها بالشابتر التاسع بالتفصيل. انا ما اريد اتطرق له لان موجود بالشابتر التاسع بشكل مفصل. زين، وايضا يعني يعني هو السيلابل structure مالته syllable ينقسم الى شنو؟ ينقسم الى السيلابل ينقسم الى onset ورايم. الرايم اللي هي تكون peak and coda. ادي اخر شيء السيلابل ديفيجن. السيلابل ديفيجن هو شنو؟ هنا عندنا بتقسيم السيلابل. مرات احنا استخدنا اغلب الكلمات انه تجيني بيك يعني فاول واحد. بعض الكلمات زين تجيني
ممكن يعني فاول اثنين، اكو اصوات راح تنحصر بالنص. هاي وين اخليها على اليمنى لو اخليها على اليسرى؟ يعني راح تكون محيرة. وين راح اخلي الاصوات اللي تكون in between؟ زين، نجي ناخذ مثال. عندي كلمة morning. هذا الترانسكريبشن مالته. شوفوا اذا تلاحظون شنو انه عندي كم، اول شيء نحدد السيلابل، كم سيلابل عندي السيلابل 2، يعني كم فاول عندي 2. اوكي، عندي فاول 2. زين، ما دام عندي فاول 2 اكو صوت النا. هذا النا، شوف النا راح ينحصر انه يقول انا وين خليه على اليمنى حتى يصبح شنو؟ حتى يصبح كودة. ليش كودة؟ لان عندي الما اونست بيك كودة. لو اخليه اونست، اخليه يعني نا، يعني ابدي بنا، يعني يصير اونست بيك كودة. وانا اخليه بيا جانب الايمن لو الايسر، يعني اعتبره مرة اونست لو اعتبره كودة. زين، فهاي هنا راح تواجه لي مشكلة. زين، هاي المشكلة لقوا حل ايضا. يعني هسه ايش عندنا كلمة اكسترا. اوكي، هماتين يعني بيها مشكلة، يعني لها 6 خيارات. اذا تلاحظون شلون انا راح اواجه او احل هاي المشكلة. طلع لي مصطلح اللي هو اسمه maximal onset principle. هذا المصطلح شنو؟ هذا يقول انه دائما خذ قاعدة انه الاصوات اخذها شنو؟ على الجانب الايمن. اوكي، هذا الكلام وين؟ انا راح اقول لكم وين. يقول انه دائما يعني الاصوات، يعني هذا المصطلح يقول دائما this principle states that where two syllables are to be divided, any consonant اي consonant يجي in between. اوكي، in between دائما اخذها على الجانب الايمن، right hand. زين، right hand. يعني هسه كلمة morning ايش توحي لكم؟ انه الصوت اللي راح يكون انه اخذه على اليمنى لو اخذه على اليسرى، يعني اخليه هنا على اليسرى لو اخليه على اليمنى، اكيد راح اخذه على اليمنى. اوكي، لان هو هذا المصطلح يقول لي خليهم وين؟ على اليمنى. يعني النقطة ما بين الفاول ما بين الصوت اخلي نقطة. اوكي، خلي نقطة. يعني this is the idea. اوكي، بعد عندي كلمة etc. اذا لاحظ هاي الكلمة، شوف هاي الكلمة شنو عندي؟ كم سيلابل؟ عندي سيلابل 2 اللي هو الاي والشوا. الاصوات الان بتوين اللي بيناتهم شنو؟ عندي كم صوت؟ عندي 4 اصوات، ك س ت ر. هذن ال4 اصوات اخليهم على اليمنى لو اخليهم على اليسرى حسب المصطلح. شو يقول دائما خليهم، يعني راح تطلع لي خيارات. هنا أنا ايش راح يقول اقدر اقول اكسترا لو اقول اكسترا، لو اقول اكسترا، لو اقول اكسترا، لو اقول اكسترا. فعندي احتمالات كثيرة. شلون انا راح اختار من عندهن؟ نجي واحدة. يقول دائما اخذهم على ايدك اليمنى، يعني دن ال4 اصوات اخليهم على اليمنى. اذا هذا هو الصح. بس انا هذا المصطلح اللي هو الماكسيمال اونست برنسبل يقول انت وديهم على اليمنى. اوكي، بس سوي لي اياهم وفق قواعد الاونست. يعني هسه الكي والسي والت شرح هسه هذا بيك منتهي من عنده ونقطة. هنا يعني نعتبرها كلمة ثانية. عند الكي والسي والت والري هي شنو؟ هي تكون
الأونست والشوا هي بيك. يقول إنه هذا المصطلح سوي اليوم وفق قواعد الأونست. زين، أنا هنا إيش عندي كي، أنا عندي أونست يبدي أول صوت كي، ما عندي أنا يبدي بسي، صح لا مو صح؟ إذن الكي راح أخليها على الجانب الأيسر، فش تصير إك سترا. إذن الاختيار الثاني هو الصحيح. أوكي، يعني هي هاي، يعني ما بيها فد شيء صعب، بس يحتاج شوية تركيز. أوكي، يعني ما بيها فد شيء صعب. زين، أيضا هنا شو يقول إنه هاي المشكلة انحلت؟ لا ما انحلت. يقول أيضا أكو مشكلة ثانية، اللي هي شنو؟ مشكلة يقول إنه أصوات، يعني إنه ذن الأصوات الشورت فاول ماكو باللغة إنه ينتهن بدون صوت، ما يصير. يعني ما عندنا باللغة يعني البريتش اكسنت ما عندي أصوات شورت فاول تنتهي بدون يعني يجي بعدها صوت. مثلا ناخذ مثال، يعني توضيح هذا الكلام انه يقول يعني ما عندنا اصوات شورت فاول تنتهي يعني بهيج. يعني عندي مثلا مثال عندي كاري، خلينا ناخذ مثال ونطبق عليه. بالبريتش اكسنت ما عندي ذن اللي هن شورت فاول. اوكي، ناخذ مثال، اجي للمثال، انتبهوا علي. عندي هنا كم سيلابل؟ عندي سيلابل 2. اوكي، عندي سيلابل 2 اللي هو الآ، وعندي الفاول اللي هو بالاخير. اللي اصوات الان بتوين الري اخليه على اليمنى لو اخليه على اليسرى. مصطلح الماكسيمال اونست برنسبل يقول وديهم على اليمنى، بينما يعني باللغه بالبريتش اكسنت يقول احنا ما عندنا صوت شورت فاول ينتهي واحده. يعني ما يصير اخلي النقطه هنا، يعني خلي النقطه قدام الآ، ما يصير، لازم الري بعدها النقطه. اوكي، فواجه لي هنا مشكله، فاني اقدر اخلي احتمالين. زين، اقدر اخلي يعني الصوت نقطة، يعني حسب شنو؟ حسب هذا المصطلح. اوكي، حسب هذا المصطلح، او اقول انا حسب الماكسيمال انه وديهم على اليمنى. اثنينهن صحيح، لازم، لان هذين الاصوات لازم اكتب له الخيارين. اوكي، لازم بالامتحان اكتب له الخيارين حتى يعني هي تكون صح. يعني مثل هيك، شوفوا، يعني اكتب له اذا جتني كاري لازم اكتب له الاختيار الاول واكتب له الاختيار الثاني اللي هيك اصوات. تمام، يعني هذا كل ما يخص الشابتر الثامن. عندنا اخر شيء ام بي سيلابيك، اللي هي الاصوات اللي تكون ان بتوين، يعني الاصوات اللي تكون يعني مثلا كلمة مورنينج، الصوت اللي يكون بالمنتصف هو ام بي سيلابيك بس. اوكي، هذا كل ما يخص الشابتر الثامن. ان شاء الله كان واضح. اتمنى يعني ترجعون للفيديو مرة واثنين وتعيدوه، وايضا يعني تاخذون الامثلة وتحفظوها. اوكي، بالنسبة للتمارين عند اخر شيء سؤال بالامتحان. سؤال اللي يجي بالامتحان ممكن هيك طريقة، يقول لك حلل الكلمة، سوي لها تحليل. اوكي، فانا هنا شنو عندي هنا مطيني مثال. اوكي، هذا المثال، خلا اسوي لكم عليها تأشير. مطينا هاي الكلمة، اجي انا ما اعرف بالامتحان لفظ، ما اعرف، انا بس اعرف انه الترانسكريبشن سهل بسيط. اجي اول صوت ك ر، بعدها شنو؟ الفاول. زين، بعدها الماء والباء والتاء. اجي شلون اقسم الكلمة، شلون اسوي لها تحليل؟ انتبهوا، الك والر والآ. بالبداية انه الك هي شنو؟ هي initial،
والري هي شنو؟ بوست انيشال. كلهن تحت يا مسمى، تحت مسمى الاونست. بينما البيك هي شنو؟ هي يعني الفاول، بعدها شنو اجى؟ المي والبي والتي اللي يجي اللفظ تي. بري فاينل المي بري فاينل، والبي فاينل بوست فاينل التي. كلهن تحت يا مسمى، تحت مسمى الكود. ايضا انا كاتب لكم الترانسكريبشن للكلمات هذني، يعني سووا لي نفس هاي الطريقه، هذني الاربع كلمات سووا لي نفس هذني، نفس هذني، نفس هذا التقسيم يعني هذني الكلمات. اوكي، وانا ايضا يعني كاتب لكم الترانسكريبشن، تقدرون تاخذون سكرين او تكتبوهن بالكتاب. اوكي، ان شاء الله كان الشرح واضح. هذا كل ما يخص يعني الشابتر الثامن. ان شاء الله نكمل محاضرة